بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نشكر الله عز وجل الذي بنعمته وبتوفيقه حكم الصالحات، ثم نشكر المتبرعين الكرام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، صدقة جارية بإذن الله تعالى. عن خدي موسى هليل جبريل: اللهم أسقاهم من أنهار الجنة. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا تقبل هذا البير. اللهم آمين. ربنا تقبل هذا البير اللهم آمين. كما تقبلت يا رب العالمين. اللهم آمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم آمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم آمين. يعود سبحانك رب العزة عما يصفون، اللهم آمين. وسلام على المرسلين. اللهم آمين. آمين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.